السلام عليكم، مرحبا بكم على القناة ديالكم ميكس امين انليزار. في هذا الفيديو ما غاديش نطول لكم بزاف، ما غاديش نديرو فيديوهات بحال ديما يعني على اليوتيوب وداكشي. هذا الفيديو ما غاديش نطولو عليكم، يعني ما غاديش ندير فيه مقدمة بزاف وما غاديش نونطيه كاع. هذا كيف ما شفتو في المينياتور يعني نوريكم غير استعمالات الزمان ديال المستويات. كيف ما كتشوفوا استعمال الزمان للدراسة في رمضان. إذا كيف ما كتشوفوا السلك الثانوي الإعدادي والثانوي التأهيلي. الموضوع أوقات الدراسة خلال شهر رمضان المبارك لسنة 1442 هجرية للموسم الدراسي 2020-2021. المهم هذاك بلا ما نقراوه. إذا كيف ما كتشوفوا هذه السلك الابتدائي، يعني بالنسبة للدراري اللي كيقراو في ابتدائي قراو هذا. يتم تأخير وقت الدخول ب30 دقيقة خلال الفترة الصباحية، وتقديم وقت الخروج ب30 دقيقة خلال الفترة المسائية، على أساس أن يتم تطبيق هذا التوقيت بإجراء التخفيض المناسب في الحصص المقررة بمختلف الوحدات المدرسية. كما يمكن تكبيف هذه الحصص مع خصوصيات الدراسة بالوسط الفروي طبقا طبقا للتعليمات السائدة في هذا الشأن. إذا ندوزو لينا حنايا السلك الثانوي الإعدادي والثانوي التأهيلي. إذا هانتوما كيف ما كتشوفوا أيام الأسبوع باستثناء يوم الجمعة. يوم الجمعة ندويو عليه بوحدو. إذا الحصة الأولى يعني الفترة الصباحية اللي كانوا كيدخلوا في 8:30 غادي يوليو يدخلوا مع 48 دقيقة، هي 9:15. وساعة بحال مثلا الساعة ديال الاجتماعيات ما غاديش تبقاو تقراو ساعة، توليو تقراو 45 دقيقة. إذا غادي تدخلوا مع 9:15 وتخرجوا مع 9:25. وعندكم فترة استراحية لمدة 5 دقائق. إذا والساعة الثانية غادي بعد ما غادي تدوز ديك 5 دقائق غادي تدخلوا من الساعة 9:30 حتى ل10:15. إذا 45 دقيقة. وديك الساعة يعني بعد ما كتكونوا قريتو جوج شوية كديرو 10 دقائق ديال الاستراحة. من بعد كتدخلوا مع 10:25 حتى ل11:05. إذا 45 دقيقة، 10:25 حتى ل11:05 ياك. وكديرو 5 دقائق ديال الاستراحة، ومن بعد عاوتاني كتدخلوا في 11:15 من بعد 5 دقائق استراحة 11:15 وتخرجوا مع 12. 12 غادي تخرجوا تمشيو بحالاتكم، يعني فحالنا حنايا كنا كنخرجوا حتى 12:30، دابا نوليو نخرجوا مع 12 بيلو. وهنايا الفترة المسائية يعني غادي نخرجوا مع 12 وندخلوا مع 12:30. كيفاش نديرو ليها الله اعلم. المهم انا ماشي مسؤول على اي حاجه غادي توقع، يعني تاكدوا نتوما من المؤسسه ديالكم، حيتاش انا ماشي مسؤول. هادشي انا لقيته في فيسبوك بغيت نبارطاجيه معكم، يعني ماشي مسؤول. يعني ماشي تقولوا لا فلان هو اللي قال لينا ولا شي حاجه، تاكدوا بهذا. والفتره المسائيه من 12:30. اذا غادي نخرجوا مع 12 ندخلوا في 12:30 حيتاش يعني رمضان الصيام غادي ندخلوا في 12:30 حتى ل1:15. ومن بعد نديرو 5 دقائق ديال الاستراحة وندخلو عاوتاني في 1:03. ندخلو في 1:03 ونخرجو مع 2:05 يعني 45 دقيقة، وعندنا 10 دقائق ديال الاستراحة. من بعد الساعة الثالثة غادي نديرو من 2:15 حتى ل3. إذا 45 دقيقة، وغادي نديرو 5 دقائق ديال الاستراحة، وغادي ندخلو مع 3:05 حتى 53 دقيقة. يعني غادي نخرجوا بحالتنا مع 53 دقيقة. إذن مع 53 دقيقة. هذا بالنسبة للأيام الأخرى باستثناء يوم الجمعة. دابا ندوزو ليوم الجمعة بحال هكا. دابا بالنسبة ليوم الجمعة غادي تبقاو تدخلوا مع 8:30 بحال ما كنا 8:30 حتى ل 9:15. إذا 45 دقيقة، وعندكم 5 دقائق ديال الاستراحة. وغادي توليو الساعة الثانية غادي تدخلوا ليها مع 9:03 حتى ل10:05.
ديال 45 دقيقة. ومن بعد ما دو 2 ديال السوايع غادي يعطيوكم 10 دقائق ديال الاستراحة. ومن بعد من الساعة 10:15 حتى 11 غادي يعني غادي توليو تدخلوا الحصة الثالثة من 10:15 حتى 11، وعندكم 5 دقائق ديال الاستراحة. والحصة الرابعة غادي تدخلوا ليها مع 11 وقسم، وتخرجوا مع 11 و50 دقيقة. إذن وبالنسبة للفترة المسائية إذا غادي تخرجوا مع 11 و50 دقيقة، هذا يخص يوم الجمعة 11 و50 دقيقة. وفي العشية الفترة المسائية غادي تدخلوا 41 دقيقة أي 2:15، وتخرجوا مع 2:25. هذه الساعة الأولى، وعندكم 5 دقائق ديال الاستراحة. وبالنسبة للساعة الثانية غادي تدخلوا مع 2:30 وتخرجوا مع 3:15، وعندكم 10 دقائق ديال الاستراحة. وبالنسبة للساعة الثالثة غادي تدخلوا مع 3:25 وتخرجوا مع 4 قسمين. إذن وعندكم 5 دقائق ديال الاستراحة. والساعة الأخيرة من الساعة 4:15 حتى الساعة 5 غادي توليو تدخلوا مع 4:15 وتخرجوا مع 5. إذن هذا استعمال الزمن هذا يخص يوم الجمعة، والأول يخص الأيام العادية. إذن إلا كان عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابوناو في القناة. السلام عليكم.